اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نواں پارہ 8 رکوع سے 9 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ ان الذین اتخذوا العجل سینلہم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك والعذاب أصيب به من أشاء ورحمتي واسعت كل شيء فساكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمركم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون۔ نواں پارہ 8 سے 9 رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی۔ یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کر، اور اگر اس کے پڑھنے میں کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اور اللہ پاک اس کلام پاک پڑھی ہوئی کو صدقہ جاریہ